أبدأ باسم الواحد حمدا له بالعابد صلى على محمد والآل وسلام الله. أدعوك يا مولى لنا بأهل بدر بدرنا محمد نبينا صل عليه يا الله. أبو بكر عمر عثمان ثم حيدر نسل لعوف عامر وطلحة بن عبيد الله. ألفا زبير يبرئ سعد سعيد هانئ أسعد عمران وأبي عبد الله. أوس أبو المغشي